والله جاي المدرسة من غير غطاء على راسك. يما قبل الحصة قالت لي البس عباية على الراس واغطي وجهي. طيب ايش رايك نزوجك؟ هاهاها ما يضحك. وغطي وجهك بقول لك اختي. ما حد يصدق. بعدين انا احلى منك مليون مرة عشان اصير اختك. غالي عليك. ابي اشتري سيك عشان اسابق عبد الله. والله يعني ما تدري بنات ما يكبون السياكل. بتصير بشيلتك بشلتين لما تخسر قدام بنت. اللي تدري زين عنه مش اتكلم، وتدري ما بيك بيع سيكل لاي احد. يما منك، اذا بغيتي شيء ما حد يقدر عليك. وش عندك واقفه عنده؟ ما انت فيها، ما فيها الا سامر جاب. لا تجي، روح حط راسك براس امك. ما عندكم سالفه غير العرس. يعني شو نسوي فيك الحين؟ نطردكي؟ وكل هذا ليش؟ عشان ما خليتك تشتري سيكل؟ وجدة، تدرين بتزوجك لما نكبر صح؟ أبيك تكونين أسعد إنسانة في الدنيا.